السلام عليكم، كي راكم دايرين؟ j'espère راكم كامل غاية. اليوم غادي ندير لكم vidéo sur le chocolat هنا في ليدل. voilà، ان شاء الله تعجبكم la vidéo. ما تنساوش الاشتراك بقناتي وما تنساوش les j'aime. غادي نوري لكم كاع بال détail شا كاين في ليدل، في ميركادونا، في الدي، enfin كاع كونسوم، كاع راكم في كارفور. la prochaine fois نديركم في كارفور ونقارنوا ثاني وين راها البلاصة اللي moins chère. voilà، غادي نوريكم شوكولا دروك parce que واحد قالها لي، m'a demandé. bon، هنايا كتشوفوا الشوكولا. bon، الشوكولا ما نقصوش في les prix، toujours كيف كيف. bon، عندك هنايا شوكولا نيغرو كاع تاع 85%. voilà، هادو pourcentage تاع كاكاو. voilà، 70 بين 1.69 1.79. Voilà, chocolat noir, chocolat noir. Voilà، نوريكم 1,59€، كان 1,49€ تاع 60% de cacao. هادو تاع ال pourcentage 70% de cacao تاع 70%. غادي نقول لكم شحال يدير 1,69€. Voilà، فيه اللي فيه كراميل، كان فيه كراميل، كتشوفوا كراميلو، وكاين هذا، وكاين con leche، يعني chocolat au lait 32% فيه dark، يدير 1 اورو 40، 1 اورو 49، 1 اورو 50. Voilà، كان هاد القفصه عجبتني نوريها لكم. Voilà، سورتيدو 2 اورو 99 باش واحد يدير regalo ولا cadeau ولا. كتشوفوا chocolat extra fine، هذا 1 اورو، راها 1 اورو هذا. Voilà، 1 اورو 39 extra fino، 1 اورو 39 هذا. وهذا sans gluten، sans gluten 1 اورو، وهذا 1 اورو 39. Voilà، هذا gluten free. Voilà، كاين تويكس، تويكس غادي نقول لكم شحال يدير تويكس. Voilà، 4 pour 2، فيها 4، 2 اورو 49، 3 اورو 15 فالور. هذه مليحة، شوفوا هذه كبيرة، شوفوا هذه والله لا كبيرة وفيها les amandes، 3 اورو 15. Voilà، كانت كيت كات، كتشوفوا 2 اورو، 3 اورو فيها. نقول لكم شحال فيها كاع 18. Voilà، كان هذا ثاني ويسيتوس تاع 10 ثاني، هذا يدير 2 اورو 10، 2 اورو 9. كتشوف هذا 1 اورو 49. Voilà، كان كيما mix de chocolat على كل نوع ميني يدير 3 اورو 29. كان كيما ها هذا carré ال moins cher يدير 0.85، فيه les amandes، ماشي les amandes، les noisettes. Voilà، كاين هكا 0.65 كاكاو، هذه روسي. هذا كاين تاع almendras ثاني، كاين هكا 1 اورو 49. Voilà، وكاين كيما هاك rapidement 2 اورو lingoté 2 اورو 79. كاين هادي، surtout هادي la moins chère 0.65. كتشوفوا la moins chère، هادي la moins chère. سامعيش البوا ما فيش بزاف، سامعيش 0.69. كاين chocolat blanc، voilà، chocolat blanc 0.57. Chocolat con leche داوه 2 carré 0.47، moins cher داوه ما بقاش. كان هادي con almendras، كان con سيرينا almendras ثاني 0.79، c'est le même prix. Bon هنايا، bon هادو فيهم الشراب، غادي نفهمكم. هذه اللي فيها الشراب، فيها les liqueurs، voilà، 1 euro، 1 euro 60. ما هادو الصوالح ما نديرو. وهذه تاع la menthe، تاع est-ce que فيها les liqueurs؟ ما نعرف باليش، liqueur de menthe، مانيش عارف. شوكولاته انا هذاك اللي تاع واه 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 c'est pas cher هادو، واه واه c'est كان des bons prix هنايا في ليدل. الشوكولا، كان chocolat blanc تاني، كان هذا. ما قيتش، ما كاش غير. Pistache الهيتا، لا لا، الهيتا pistache و à bon prix. الله يسلمك، الله يعاونكم. Bon كان هنايا، شوفوا، voilà توبي. كان هذو، هذا toujours تاع les liqueurs، باش ما تغلطوش، هادو تاع les liqueurs، يعني فيهم الشراب، 1 euro 69. Bon كان ما يعرفوش، كان بزاف يشراوه وما على بالهمش. Bon la carte الاخرى تقدر تشروها، دير 5 اورو 25 comme cadeau. عبالك غلات، ماهيش كيما كاين صوالح اللي غلاو وكان ماشي غاليين. هادي je pense انا كريتها، هادي مليحه. كان هذه بغيت نوريها لكم، ان شاء الله تعجبكم. يلا شوف كي دايره، دير 2 اورو 39، وكبيره كبيره، توزن كبيره. Voilà، فيها presque 300 غرام، كتشوفوا. Voilà chocolat negro تاني 0.75، كتشوفوا، ها هي cacao pur، هذا انا نبغي هذا. وكاين 0% ازوكار les diabétiques ولا 0.99، 0% ازوكار، يعني تاع السكر، ما فيش السكر، قريب 1 euro. Voilà كان في carré تاني هكاك، كاين toutes sortes. يا شوفوا شوكولا، اروحوا هنايا. بصح تاني في وريت لكم في عند بيبكو تاني واحد الوقت كان يبيعوا. Bon هادي pour، ها هو اللي قالوا ما كاش pour les gâteaux، ها هما. Voilà شفتوا شحال يدير، 0.80. Voilà chocolat negro، voilà pour les gâteaux تشوفوا ولا la pâtisserie et cetera، 0.85. والله bon la prochaine fois ان شاء الله ندير لكم plus détaillé. Voilà هادو تاع، voilà هذا تاع les noisettes. انا هذا ولدي يبغي، دوك ندير له وحده. Bon la prochaine fois ان شاء الله ندير لكم d'autres vidéos. ها هذه تاع bio، كان حتى ال chocolat bio، راكم تشوفوا، con leche، chocolat au lait، هذا بالحليب. وكان هكا.